صباح خير. التبول اللا إرادي عند الأطفال، يعني الطفل بيتبول على نفسه حتى وهو كبر شوية، وصل 4 سنين 5 سنين 6 سنين. يا ترى إيه أسبابه وإيه أنواعه وإيه طرق الوقاية والعلاج؟ موضوع بيشغل بال أسر كتيرة، وفي ناس كتير منكم طلبوه مني سواء في الحلقة اللايف اللي بنعملها مرة كل شهر أو على القناة أو على الفيسبوك. ناس بتطلبه كتير جدا. تعالوا كده نشوف ايه اسباب وطرق علاج التبول اللا ارادي عند الاطفال. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناه طب وتنميه بشريه، اخوكم بكالوريوس طب عين شمس 91 ماجستير المانيا 99. ما تنسوش كالعاده تعملوا اشتراك في القناه، ولو انتم مشتركين فعلوا الجرس، ولو انتم مشاركين ومفعلين الجرس اكتبوا لي تعليق ظريف وادونا كده لايك حلو يشجعنا ان احنا نعمل لكم فيديوهات طبيه لو انتم فعلا مهتمين بصحتكم وصحه اولادكم. ادخل في الموضوع. ما هو التبول اللا ارادي عند الاطفال؟ التبول اللا ارادي عند الاطفال ده تعريفه ببساطه كده، انتوا قعدتوا معانا في القناه على البساطه، ان هو تسرب البول العفوي المتكرر اثناء النوم عند الاطفال من سن 5 سنين وما فوق. يعني ده السن اللي بيتعمل عليه كنترول، بالذات مرتين على الاقل في الاسبوع. هنعرف بالتفصيل جوه الفيديو المده، لكن عموما لو الطفل اكتر من 5 سنين ولسه بيتبول يبقى هنا دخلنا في تبول لا ارادي. طب ايه الفكره بقى؟ آلية التبول وايه اللي بيحصل؟ البول بيتخزن في المثانه، لما تتمدد كميه البول ويصل التمدد لنقطه معينه بتبعت المثانه اشاره للمخ انه يحصل شعور بان المثانه اتملت، فالطفل لو متدرب بيروح الحمام ويعمل تواليت. طب افرض الطفل مش متدرب او في اي سبب، كلنا عندنا حاجه زي سفنكتر، زي صمام ان هو يقفل ويفتح الميه، فلو عامل عليه تحكم مش هيعمل في الحمام وهو نايم. لو مش عامل عليه تحكم بيحصل عنده التبول اللا ارادي. اول حاجه، امتى نقول ان الطفل عنده تبول لا ارادي؟ لو الطفل وصل ل5 سنين وعنده مشكله من اتنين. في عندنا نوعين، نوع اولي اللي هو عمره ما قدر يقعد 6 شهور متتاليه ماسك نفسه من غير ما يعمل تبول لا ارادي، او ثانوي ان هو كان بيمسك نفسه وبعد كده، وده غالبا نفسي، يعني كان بيمسك نفسه ولكن لمده 6 شهور وبعد كده رجع تاني، فده بنسميه تبول لا ارادي الثانوي. ده نوع. في كمان تبول لا ارادي في الليل يعني اثناء النوم، وفي النهار. اللي في النهار ده بقى مشكله، لان ده محتاج علاج خاص جدا جدا، وفي اوروبا بيعملوا له في مستشفيات احنا يعني. والتبول بقى اللا ارادي اللي هو بيتكلم عليه النهارده ده اللي هو التبول اللا ارادي الليلي، اللي هو نايم في السرير صحي لقينا الفرشه مبلوله. تعالوا نمسك القصه ونشوف الاسباب واحد واحد. في اسباب جسديه عضويه يعني، وفي اسباب نفسيه. ابتدي بسرعه كده بالاسباب الجسديه. الاسباب الجسديه ممكن الطفل لا قدر الله يكون مولود بعيب خلقي واحنا ما اكتشفناهوش. ممكن الطفل لا قدر الله يكون عنده السكر، وده بيبقى يا جماعه مصاحب باحساس بالجوع والعطش الشديد. نمره 3، لو الطفل عنده مشاكل في المثانه او في الكلى او في قناه مجرى البول، فده ممكن جدا انه دكتور مسالك بوليه او دكتور اطفال يكتشفها. نمره 4، لو في امساك شديد. لو في امساك شديد بيحصل انه هم قريبين في الجسم من بعض، فبيبقى الفضلات بتضغط بالمستقيم، بتضغط على المثانه، تعمل للطفل يا عيني تبول لا ارادي. يعني دي الاسباب الجسديه، ودي بيكتشفها دكتور الاطفال او دكتور المسالك. طيب ايه بقى الاسباب النفسيه؟ ده بقى موضوع كبير وهو اساس الموضوع. الاسباب النفسيه، نمره 1 ممكن يكون عامل وراثي. يعني ايه؟ يعني لو الاب او الام او الاثنين كان عندهم تبول لا ارادي وهم صغيرين، تلاقي الطفل اوتوماتيك ممكن جدا يكون عنده تبول لا ارادي. نمره 2 بقى، لو في توتر او مشاكل نفسيه في الاسره او تعرض لصدمه كبيره، يعني طفل مثلا مامته توفت، بابا توفى، حد عزيز عليه توفى، ممكن لقينا اطفال مثلا لو الكلب بتاعه توفى، مش عارف، لو اللعبه بتاعته ضاعت، عنده صدمه، هو بالنسبه له دي حاجه كبيره جدا، فده بيأثر عليه وبيعمل تبول لا ارادي. كمان المشاكل الاسريه، خناقات بين او الاب والام في البيت او مع العيله او مع الجيران، او انفصال او طلاق الاب او الام، او مرض او وفاه، او كمان حاجه مهمه جدا العنف مع الطفل. لا بالذات لو عشان موضوع التبول اللا ارادي ده، لو بنضربه عشان الموضوع ده تلاقي الموضوع ده زاد معاه. لا قدر الله كمان لو الطفل تعرض لاعتداء جنسي او اعتداء بالضرب شديد جدا من حد
عامل له مشكله ازمه في حياته، فهو مرض نفسي يا جماعه. وعلى فكره ثبت في الدراسات العلميه ان معظم الاطفال دول لما بيكبروا بيجي لهم يا اكتئاب يا شيزوفرينيا، يا بتجي لهم يعني بنسبه كبيره بحوالي بس 70% بيصابوا بامراض ثانيه. عشان كده لازم نخلي بالنا ونشوف بقى في طرق العلاج الطرق البسيطه اللي خلي طفلنا يرجع طبيعي خالص والموضوع ده يتنسي خالص. تشخيص الموضوع، اول حاجه لازم نتاكد ان مفيش سبب جسدي اللي احنا قلنا عليه بقى المسالك وكده، ده مش انت اللي هتعملها، انت هتروح للدكتور، الدكتور هيكشف على الطفل كله، ممكن يعمل له سونار يتاكد ان عنده الكلى السليمه، المثانه السليمه، الدنيا السليمه، مفيش حصاوي مفيش حاجات زي كده، ممكن يعمل له تحليل سكر في الدم عشان يتاكد انه ما عندوش سكر ويتاكد ان الدنيا تمام. طيب ايه بقى العلاج التبول لا ارادي؟ انا عارف انتم مستنيين الموضوع ده. في نصيحه مهمه جدا لكل ام وكل اب، من اهم الاشياء اللي انت ممكن تعمليها عشان ابنك فعلا يتحسن من المشكله دي انك تقللي من خوفه وحرجه، وضحي له ان المشكله طبيعيه وممكن تحصل للاطفال مش هو وحده، وان المشكله دي ما تقللش من حبك ليه، وفري له الدعم اللازم. وعليك دايما طبعا تتابعي مع الدكتور، وان كان الطفل بقى كبر وصل مثلا 7 سنين ولسه بيعمل المشكله دي برضه نحاول نجيبها له بالراحه، حسسيني حياته طبيعيه، لان ده ممكن يقلل اعتداده بنفسه وممكن يعمل له زي ما قلت لكم بعد كده امراض نفسيه كتيره. دايما خليكي جنبه، خليكي انت السند ليه، اوعي تعاقبيه لو بلل فراشه. تشجيعك وعطفك افضل بكتير من التهذيب. وطبعا اهم حاجه التدريب هتدربيه على شويه حاجات هنقولها دلوقتي، بس انا بتكلم عن الناحيه النفسيه. مهم جدا ان احنا نهدي اللعب مع الطفل يعني. نمره 2 بقى اصحابه واخواته وبتاع ما يخلوهمش يعكسوه انه عمل الموضوع ده ويقولوا ما انتوا صغيرين كنتوا بتعملوا كده، اخواته مثلا. دي النقطه الثانيه، يعني ايه الناحيه النفسيه مهمه جدا ان احنا نبنيه من جوه. في بقى حاجات سلوكيه. نمره 3 نقلل من السوائل اللي الطفل بيشربها. الطفل عمال يشرب مشروبات غازيه ومش عارف ايه طول اليوم وشاي ومش عارف ايه، حاجات مضره للبول، ممكن جدا انه يحصل عنده تبول لا ارادي، لا سيما انه كان لسه ما اتدربش على التبول اللا ارادي. نمره 4 عود الطفل انه قبل ما يدخل ينام يعمل حمام، ده بيخلي العمليه ان المثانه تفضى، حتى لو عنده تبول لا ارادي هيصحى قبل ما المثانه تتملي تاني. نمره 5 ودي حاجات بتعملها امهات كتير، ان ممكن تعملي فرشه كده بالملايه والمرتبه عشان تمتص الماء. نمره 6 شجعي الطفل على انه يغير الفراش بنفسه لما يبلله، بس ما تخليهاش عقوبه، حببيه فيها عشان يحس بالمسؤوليه ويحس ان هو لو ما عملش مش هينظف الملايه بنفسه، خليه يساعدك في شيل الملايه، في شيل الحفاظه دي اللي بتمتص الميه. نمره 7 لما يكون بقى الدنيا ناشفه خالص وصحيتي لقيته كويس، حسسيه ان هو برافو، اديله هديه، اديله لعبه، اديله فسحه، اديله حافز. ولو حدث بلل ما تحسسوش بخيبه الامل، لا ايه عادي خالص، دي نقطه مهمه. نمره 8 يوصي بعض الزملاء الاطباء بتدريب الطفل على التحكم في البول عن طريق انه يمسك البول لفتره طويله عشان يدرب عضلات المثانه وهو صاحي. طبعا لو مسك البول لفتره طويله ويدرب عضلات المثانه بيحس انه بيجري وهو صاحي، هيحس بنفس الشعور وهو نايم. نمره 9 معالجه الامساك. احنا قلنا ان الامساك من الاسباب الاساسيه اللي ممكن تعملها تبول لا ارادي. نمره 10 بقى لو الموضوع ده استمر لازم نروح للدكتور، والدكتور زي ما قلنا هيعمل لنا كل الفحوصات اللازمه، دكتور الاطفال. وفي طرق بقى جميله اسمها الوساده والجرس. ايه الوساده والجرس دي؟ المخده وفي جرس كده محطوط، لو في اي بلل، ده جهاز كده بسيط، لو حصل اي بلل يدي جرس يصحي الطفل يروح يدخل الحمام. ودي من الطرق الجميله واللي بتجيب نتائج كويس. يعني ده زي منبه، فالمنبه ده لو اشتغل هيصحيه ويعمله. اذا ظهر الطفل علامات استجابه مبكره بقى للعلاج ده بعد 4 اسابيع استمر عليه وبلاش ادويه. لو استمر بقى 4 اسابيع ودخلنا مثلا في 3 شهور برضه لسه المشكله موجوده، لازم بقى الدكتور الزميل هيبدا يكتب علاج دوائي. في دواء يعني اسمه ديزوموبريسين، اوعى تاخده لوحدك، اوعى تاخديه او ياخده الطفل من غير دكتور، لان الدواء ده بيعمل نوع من الادمان، فالطفل لما بياخده مش هيتبول، هتفرحي انت. ما توقفوش مره واحده بقى، اولا الدكتور لازم يكتبه، ثانيا بياخده بجرعات متتاليه لغايه ما يعلى خالص، وبعد كده لما بتحصل علاج بيبتدي نقلل تدريجيا. امتى اروح للدكتور؟ لو المؤشرات دي مستمره، لو استمر التبول اللا ارادي بالرغم من العلاج بجهاز الانذار، لو التبول اللا ارادي نهار وليل بعد استبعاد المسالك البوليه. وده كان باختصار اسباب
وعلاج التبول لا ارادي. انا عارف الموضوع كبير وصعب، لو انت متابع معايا الفيديو لغايه دلوقتي يبقى اكيد عندك حد في البيت. يا ريت تكتب لي المشكله سواء هنا او واتس القناه. واتس القناه برده موجود على القناه، ممكن اكتبه لك في كومنت، او لو كنت طلبته حضرتك في كومنت ابعته لك. مستني اسئلتكم ولايكاتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنميه بشريه.